يشيلون. فوجئنا بفقد الأخ الشاعر الحسين محمد الفنداوي، نهدي له الأبيات للصداقة. ابويا بعيدين بعيدين يا أهل النجف علا بعيدين يا ابويا، ابويا بجفاك مش زينين ما يشيلون، كون نحبهم ما يشيلون يا ابويا. بعد ها وين نتذكر مصائب زينب روح لها الفداء. زينب تدخل إلى دار الحسين تجد الإمام زين العابدين ينعى أبيه الحسين، كذلك السيد القائد روح له الفداء. ينعى شو يقول؟ يقول له حزن عليك كحزن السجاد على أبيه. يقول له سيدي لك أسوة بجدك الحسين. زينب شو تقول؟ تقول له أخويا لبناك لبناك بيت ما تهدهد يوم خويا، لبناك يا صاف وما يغير الماي خويا، خويا لبناك لبناك يا خويا من ندير الوجه. وين يا زينب؟ خويا من ندير الوجه لبناك لبناك واشوفه ينوح نار تهيج بيه. بعد زينب شنعت بلسان الاخوه؟ قالت وانسى وحق من خلق هذا الكون، وانسى يا اخوي كان للخوان يا ابويا، اخوي كان للخوان للخوان، وانسى اخويا شلون اخفى وانام الليل يا ابن امي، انا شلون اخفى وانام الليل، وانسى وانا ابن ام سكن حدر الوطيه بعيدين انا وضيعونا.